الموضة الجديدة بالعصر الحالي صايرة إنه مشان تكون سعيد لازم تكون شخص كثير إنه اهتم بنفسك مثلا، أو مثلا يكتب مفكرك اليوم، أو يكون شخص تنافسي يحاول تكون الأفضل بين أصدقائك وعائلتك، إنه أنت الشخص اللي بده يحقق مصيره، وأنت الشخص اللي مشان تحقق هدف معين وهيك شيء. يعني نصائح بتركز على الشخص، على الفرد. يا ترى هل كان لبرنارد راسل نفس الرأي؟ أول شيء مين هو راسل؟ راسل هو فيلسوف ورياضياتي بريطاني، واحد من أهم الفلاسفة بالقرن ال19 وال20، وحائز على جائزة نوبل بالأدب. صدقا شخص كتير رائع، وبرأيي لازم تجرب تقرأ له أو تشوف فيديوهات على اليوتيوب، كتير سهل متوفر يعني. على كل حال اليوم رح نتحدث عن أول فصل بكتابه The Conquest of Happiness، أو إنه السيطرة على السعادة، أو إنه كيف يعني نصير سعيدين. بأول فصل بيركز بشكل أساسي إنه برأيه ليش الناس ما سعيدة، ليش الناس تعيسة يعني، وهذا هو الشيء اللي رح نحاول نركز عليه. بيبدأ راسل هذا الفصل بالتحدث عن حياته، وكيف لما هو كان عمره 5 سنين كان بيكره فكرة الحياة، وحسب قال إنه إذا هو عمره 5 وعاش ليصير عمره 70، فهو لحد الآن ما عاش غير 1 على 14 من طول حياته، وكان مجرد تخيله لهالفكرة إنه يعرف كل شيء. في حقيقة حلوة ومضحكة إنه راسل توفي كان عمره 97 سنة، أو راسل كان جدا تعيس بأيام المراهقة، وكمان كان بيكره فكرة الحياة. بس الشيء الوحيد حسب قوله إنه اللي خلاه عايش هو يدرس أكثر رياضيات. ما بعرف إذا الإنسان فيه شيء غلط. بينما راسل هلأ يعني وقت كتب الكتاب قال إنه هو كتير إنسان سعيد، وكل سنة عم بصير أسعد وأسعد، وبيعطي السبب الرئيسي لأنه بلش ينهمك أقل وأقل بنفسه ويركز على أشياء خارجية. بيقول راسل: Gradually I learned to be indifferent to myself and my deficiencies. I came to center my attention increasingly upon external objects, the state of the world, various branches of knowledge, individuals for whom I felt affection. نرجع لهالفكرة انه قرر بدل ما يركز على مشاكله واشياءه وعلى ذاته، صار يفكر باشياء خارجية، وهو مقتنع انه هذا هو السبب اللي خلاه اسعد واسعد. بيعترف راسل انه التعلق باشياء خارجية ممكن يكون احيانا مخيف او خطير، لانه بضل تقول مثلا ممكن افقد هالشغف، اصير ما اقدر امارس هالهواية، او مثلا هذا الشخص اللي اهتميت فيه بكل قلبي ممكن يموت او يسافر. فكيف هذا الشيء افضل من ما تتعلق بذاتك. بس بعدين بيقول راسل انه حتى لو اختفوا الاشياء من حياتنا بنضل اسعد من ما لو صرنا مثلا نكره ذاتنا، او عرفت انه القرف من الذات شيء كتير اسوأ من فقدان شيء خارجي. مشان هيك هو مقتنع بهالفكرة. بيرجع بيركز راسل انه الاهتمام بالنفس ما بيقود لأي شيء بناء، ما في أي شيء يعني بتحققه إذا كتير ركز على حالك. يعني بالنهاية أنت ولا شيء إذا بتطلع على سياق التاريخ، بينما التركيز على أشياء خارجية ممكن يكون شيء بناء، ممكن تساعد إنه تبني العالم مثلا، أو مثلا تقود نظرية رياضية، أو تكتب شيء أدب مثل ما هو عمل. يعني تركيزك على حالك قد ما كنت تحس أنت يعني غلط بالنهاية. بيقول راسل إنه في 3 أنواع أساسية من الأشخاص اللي بيهتموا بذاتهم: the sinner, the narcissist and the megalomaniac. أو الإنسان الخطاء، طبعا ما بيقصد الخطاء بمعنى إنه الإنسان بأخطئ، إنه بقول كلنا بنخطئ بشكل أو آخر، بس بيقصد الشخص اللي بيركز كتير على أخطائه. the narcissist الشخص النرجسي، والميغلومانياك شخص مصاب بجنون عظمي. نبدأ أول شيء بالإنسان السينر الخطاء. راسل بيعتقد إنه ضل تفكر بالأشياء الخطأ اللي عملتها شيء ما له بناء أبدا، عكس اعتقادات الكثير من الناس. هو بيعتقد إنه لنفترض مثلا أنت عم تسمن وتسمن مثلا، فإذا صرت كل يوم تقول لحالك أوه أنا عم بسمن لازم ما أكل مثلا الصحن الشوكولا مثلا، هذا الشيء بخليك تقرف من ذاتك، فبخليك بدك تاكل شوكولا أكتر وأكتر، عرفت؟ بخليك تركز على الأشياء الغلط، وبصير يزيد الدورة ودورة ودورة. بينما لو ركزت مثلا على شيء تاني، صرت تدرس مثلا أو تقرأ أو تعمل موسيقى كثير بكون هالشيء أفضل.
النوع الثاني من الأشخاص يلي كتير مهتمين بذاتهم هو الشخص النرجسي، أو الشخص يلي يعني كل هدفه إنه الناس يحبوه أكتر وأكتر. وبرأي راسل هالشخص يعني ما بعيش حياة سعيدة، لأنه وقت يعمل أي شيء بالحياة بحاول يركز على نفسه، يعني مو على الشيء. لنفترض مثلا دا يعمل فيديو على اليوتيوب، ما بصير يركز على الفيديو وينبسط وهو عم يبحث عن معلومات ويصور وهيك. يعني أنا بكون مهتم بالشيء، بكون مهتم إنه أنا شلون بدي أطلع قدام الناس، وإنه إذا الناس مثلا دا يحبوني وشلون أخلي، يعني عرفت، بصير كل هدف أي مهمة بالحياة هو. بأكد راسل إنه الغرور لدرجة معينة، يعني أكثر من حد معين، طبعا بيقتل أي متعة لعمل أي شيء. يعني إذا أي شيء بتعمل بتركز عن أنا شو بدي أطلع أو أنا كيف ببين إذا عملت هالشيء، بيقتل أي شيء. حتى بيقتل العلاقات. نفترض مثلا أنت بتحاول تصير في حدا مشان إنه كيف تبين قدام الناس التانيين مثلا، أو إنه تكون كول وهيك، فما بكون في عندك أي اهتمام حقيقي بالناس التانيين، يعني شيء أكيد غلط. بيرسل شيء متعلق بهالخصوص، بقول when vanity is carried to this height there is no genuine interest in any other person and therefore no real satisfaction to be obtained from love. بمعنى انه وقت بتكون مهتم على ذاتك بأي علاقة، بكون ما في أي متعة حقيقية من الحب. ببساطة وقت تعمل أي شيء حاول تركز على الشيء من كل قلبك، تكون عن جد مهتم فيه، مو تحاول تركز على حالك. صدقني ما حدا بهمه مين انت كشخص، الناس بهمهم الشيء اللي بتعمله مثلا، او حتى مو مشان الناس، بس وقت تكون مهتم بالشيء بكون كتير حياتك اروع يعني واسهل وامتع. النوع الثالث من الاشخاص يلي بركز عليهم راسل بهالمقال هو الشخص المصاب بجنون عظمي، او الشخص يلي كل حياته مشان يصير عنده قوة او باور، او انه يسيطر على الناس اللي حواليه او على العالم او هيك. بأكد راسل انه هالشي اكيد غلط، لانه تكون شخص مثل سوبرمان تقدر تعمل شو ما بدك بشي مستحيل. فوقت تكون عندك هدف 100% ما رح توصل له، اكيد ما رح تكون انسان سعيد. انه شخص يكون عنده قوة يسيطر على كل العالم هيك، ما في شخص بيقدر يحقق شو ما بده. يعني في كتير عوامل خارج عن ايدك. فببساطة لا كتير تهتم بنفسك، اهتم بالشي اللي عم تعمله. مرة تانية يرجع بأكد راسل انه السبب الرئيسي لانه شخص يصير واحد من هالثلاث انواع هو فقده لنوع معين من الاهتمام، مثلا بالصغر او شيء. نفترض شخص اهله ما كانوا يعطوه اهتمام او ما يشجعوه بشكل كافي، ممكن يصير بس يكبر شخص دائما بيحاول يثبت نفسه، يحاول انه يكون الاول بكل شيء مثلا، او يهتم يحقق اي شيء. وطبعا هالشي مو صحي ابدا، لانه مثل ما قلت انه في اشياء ببساطة لا يمكن تحقيقها. يعني ببساطة خلص حب لك شغلة بسيطة حاول تعملها، لا تركز على مين انت وانت شو حتطلع، ركز على الشغلة من كل قلبك. او بضمن لك راسل انك تكون مبسوط. يعني الزلمة عاش 97 سنة، اول يمكن 20 سنة كانوا بشعين، بس الباقيين كانوا من احلى ما يمكن. وهيك بقول بتمنى تكون استفدت من هذا الفيديو. بتمنى تبلش تركز على الاشياء بدل ما تركز على نفسك، لانه واضح جدا انه لو شو ما عملت ما رح يكون شيء مهم اذا بتطلع على حجم الكون مثلا او على التاريخ. بتمنى لك يوم جيد وسلام.